السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الصحابة أجمعين، وارض عنا معهم بمنك وكرمك يا أكرم الأكرمين. أما بعد، فإن هذا الشهر الذي نعيش أيامه شهر الله المحرم، وهو أحد الأشهر الحرم التي حرمها الله عز وجل. وقد حث النبي صلى الله عليه وسلم على الإكثار من صيامه، فصح عنه صلى الله عليه وسلم أنه قال: أفضل الصيام بعد شهر رمضان شهر الله المحرم، وأفضل الصلاة بعد الفريضة صلاة الليل. فيستحب للمسلم أن يكثر من الصيام في هذا الشهر، ويتأكد الاستحباب في يوم 9 والعاشر. واليوم العاشر منه هو يوم عاشوراء، كما صح ذلك عن رسول الله صلى الله عليه وسلم، وعليه جماهير أمة محمد صلى الله عليه وسلم من السلف والخلف. ويوم عاشوراء كانت العرب تعظمه وتصومه في الجاهلية، كما ثبت ذلك عن أمنا عائشة رضي الله عنها. وقال أهل العلم: لعلهم أخذوا ذلك من الشرائع السابقة. وعندما هاجر النبي صلى الله عليه وسلم إلى المدينة، رأى اليهود يصومون يوم عاشوراء، فقال صلى الله عليه وسلم: ما هذا؟ قالوا: هذا يوم صالح، هذا يوم نجى الله فيه بني إسرائيل من عدوهم، فصامه موسى شكرا فنحن نصومه. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: فأنا أحق بموسى منكم. فصامه صلى الله عليه وسلم وأمر بصيامه. وفي رواية أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: فأنتم أحق بموسى منهم فصوموه. فجعل النبي صلى الله عليه وسلم أمته أحق بموسى من اليهود، وأمرهم بصيام يوم عاشوراء. فيستحب لنا أن نصوم يوم عاشوراء اقتداء بنبيين من أولي العزم من الرسل، بموسى عليه السلام وبمحمد صلى الله عليه وسلم. وقد جاء في رواية عند الإمام أحمد رحمه الله زيادة جاء فيها أنه اليوم الذي استوت فيه السفينة على الجودي، فصامه نوح شكرا لله. وهذه الزيادة وإن كانت تكثر على ألسنة الوعاظ والخطباء، إلا أن أهل الفن قالوا إنها زيادة منكرة لا تثبت. فالثابت أنه يوم نجى الله فيه بني إسرائيل من عدوهم، فصامه موسى عليه السلام شكرا. وأمرنا النبي صلى الله عليه وسلم أن نصومه. وقد صامه النبي صلى الله عليه وسلم وتحرى صيامه، فكان صلى الله عليه وسلم يتحرى يوم عاشوراء،
كما قال ابن عباس رضي الله عنهما: ما رأيت النبي صلى الله عليه وسلم يتحرى يوما فضله على غيره إلا هذا اليوم، يعني يوم عاشوراء. فكان النبي صلى الله عليه وسلم يتحرى يوم عاشوراء تفضيلا له من أجل أن يصومه صلى الله عليه وسلم. وبين النبي صلى الله عليه وسلم فضله فقال: صوم يوم عاشوراء أحتسب على الله أن يكفر السنة الماضية، ففضله أنه يكفر السنة الماضية. والنبي صلى الله عليه وسلم صام عاشوراء عند قدومه إلى المدينة، ولا زال يصوم يوم عاشوراء إلى أن مات صلى الله عليه وسلم، إلا أنه في العام الأخير لما علم الصحابة رضوان الله عليهم أن النبي صلى الله عليه وسلم يحب مخالفة اليهود والنصارى وينهى عن التشبه بهم، قالوا له: يا رسول الله، إنه يوم تعظمه اليهود والنصارى. فقال صلى الله عليه وسلم: فإن جاء العام المقبل إن شاء الله صمنا 9. وفي رواية قال: لئن عشت إلى قابل لأصومن 9. فلم يأتي العام المقبل حتى توفي رسول الله صلى الله عليه وسلم. وهذا يدلنا على أن صيام يوم عاشوراء باق على الفضيلة، لأن النبي صلى الله عليه وسلم استمر على صيامه إلى أن مات. ويدلنا على أن الأفضل للمسلم في صيام يوم عاشوراء أن يصوم 9 و10. فيتأكد لنا معاشر المؤمنين أن نصوم اليوم 9 و10. ولما كان شهر ذي الحجة قد دخل بشهادة الشهود، وكان مخالفا عند دخوله للتقويم، وتم شهر ذي الحجة 30 يوما في يوم الثلاثاء، كان يوم الأربعاء هو الأول من شهر محرم، فعليه يكون 9 إن شاء الله عز وجل يوم الخميس، ويكون 10 يوم الجمعة. فيستحب لنا أيها الإخوة أن نصوم يوم الخميس ويوم الجمعة. وقد بين الشيخ صالح اللحيدان الرئيس مجلس القضاء الأعلى، ومجلس القضاء الأعلى هو الجهة المخولة بالنظر في بداية الشهور، أن شهر محرم دخل بيوم الأربعاء، ولا شك أن هذا واضح وموافق للقواعد الشرعية. ولا وجه لقول من قال إن يوم عاشوراء هذا العام يوم السبت موافقة للتقويم بحجة أنه لم تعلن رؤية، لأن معنى هذا القول أن يكون شهر ذي الحجة 31 يوما، وهذا محال شرعا، فهو مخالف للقواعد الشرعية وللنصوص الشرعية. فما دام أن شهر ذي الحجة قد ثبت دخوله بشهادة الشهود، فإنه إذا أكمل 30 يوما ولا يجوز أن يزاد على ذلك يكون شهر محرم قد بدأ بيوم الأربعاء. وعليه فالأمر كما ذكرنا 9 و10 هو يوم الخميس ويوم الجمعة، أعني يوم الغد وبعد غد. فالمستحب لنا أيها الإخوة أن نحرص على صيام هذين اليومين اقتداء بالنبي صلى الله عليه وسلم. هذا أمر أحببت أن أنبه إليه بين يدي الدرس، تذكيرا لنفسي وإخواني، وحثا لمعاشر المؤمنين على الحرص على صيام هذين اليومين. ثم إن موعدنا مع شرح الأصول الثلاثة،
مع شرح هذا الكتاب العظيم النافع الذي حوى جملا عظيمة من أصول ديننا. وكنا قد وقفنا عند جملة للشيخ الإسلام رحمه الله عز وجل، شرحناها وقلنا إنها متعلقة بأمر عظيم نرجع إليه إن شاء الله عز وجل في درس اليوم. فيذكرنا الشيخ ياسين وفقه الله بالجملة في المسألة الثالثة. بسم الله، الحمد لله، الصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد، يقول المصنف رحمة الله عليه: الثالثة أن من أطاع الرسول ووحد الله لا يجوز له موالاة من حاد الله ورسوله ولو كان أقرب قريب. نعم، هذه الجملة العظيمة قد بينا معناها وتكلمنا عنها، إلا أنها متعلقة بأصل الولاء والبراء، وهذا أصل عظيم كما أشرنا فيما مضى. وقد تباينت مواقف المسلمين من هذا الأصل، فأصبحت ترى عند بعض المسلمين تغييبا لمبدأ الولاء والبراء، فلا ترى فرقا بين علاقة بعض المسلمين بغير المسلمين وعلاقتهم بالمسلمين، بل أقول قد تتميز علاقة بعض المسلمين بالكفار على علاقتهم بالمسلمين. ومن ناحية أخرى تجد أن بعضهم قد فرط في ناحية أخرى، فلا تجد عنده فرقا بين علاقته بأهل السنة وعلاقته بأهل البدعة، بل قد تتميز علاقته بأهل البدع على علاقته بأهل السنة. فإذا ذكر أهل البدع الذين عرفوا بالبدع وثبتت عنهم البدع أثنى عليهم وغضب إن نيل منهم، وإذا ذكر أهل السنة أهل الحديث نال منهم وغضب إن مدحوا. وهذا خلل في مبدأ عظيم من مبادئ الولاء والبراء. وبعض الناس جردوا هذا الأصل العظيم من المعنى الشرعي وجعلوه مطية للأهواء، ولهذا ينبغي على المسلم أن يتفقه في هذا الأصل وأن يعرف أصوله العظيمة. ونحن لن نستطيع في هذا الشرح المختصر أن نلم بالمسألة، ولكن سنقف على أهم أصولها. وإن شاء الله عز وجل ستكون لي محاضرة في الشهر الرابع من هذا العام في مسجد قباء عن الولاء والبراء، أفصل فيها الأصول التي لا بد من تفصيلها في هذه المسألة. فما هو الولاء والبراء؟ لأن الحكم عن الشيء كما يقولون فرع عن تصوره. حتى تحكم على الشيء وتعمل بالشيء لا بد أن تعرف حقيقته. الولاء أيها الإخوة في لغة العرب هو النصرة والمحبة والاتباع والقرب من الشيء، والكون مع المحبوبين ظاهرا وباطنا. كل هذه المعاني واردة للولاء في لغة العرب، والمعنى عند علمائنا ليس بعيدا عن ذلك. فالولاء شرعا هو المحبة والنصرة والاتباع والكون مع المحبوبين ظاهرا وباطنا، وما ينشأ عن ذلك من الأقوال والأفعال. وأصل الولاء المحبة، أصل الولاء المحبة.
ولا يوجد الولاء إلا بالمحبة. ولذلك يقول شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله: الولاية ضد العداوة، وأصل الولاية المحبة والقرب. أصل الولاية المحبة والقرب. ويقول الشيخ عبد اللطيف آل الشيخ رحمه الله: وأصل الموالاة الحب، وأصل المعاداة البغض، وينشأ عنهما من أعمال القلوب والجوارح ما يدخل في حقيقة الموالاة والمعاداة، كالنصرة والأنس والمعاونة والمهاجرة والهجرة. إذن أيها الإخوة، نستطيع أن نقول إن الولاء شرعا هو التقارب بين القلوب والمحبة. الولاء شرعا هو التقارب بين القلوب والمحبة، وما ينشأ عن ذلك من الأقوال والأفعال. ما هو الولاء؟ الولاء هو تقارب القلوب، التقارب بين القلوب والمحبة، وما ينشأ عن ذلك من الأقوال والأفعال. والولاء على هذا يا إخوة نوعان. الولاء نوعان: النوع الأول ولاء مشروع مطلوب، وهو محبة الله عز وجل، ومحبة رسوله صلى الله عليه وسلم، ومحبة دين الإسلام، ومحبة المسلمين. هذا ولاء مشروع: محبة الله، ومحبة رسولنا صلى الله عليه وسلم، ومحبة دين الإسلام، ومحبة المسلمين. وولاء ممنوع، ولاء ممنوع، وهو أيضا قسمان. القسم الأول ولاء كفري، ولاء كفري، وهو محبة الكفار لدينهم، وما ينشأ عن ذلك من الأقوال والأفعال. وسيأتي إن شاء الله بيان هذا. محبة الكفار من أجل دينهم، وما ينشأ عن هذه المحبة من أجل الدين من الأقوال والأفعال، ولاء كفري. والقسم الثاني ولاء فسقي، يكون فسقا ولا يكون كفرا، وهو محبة الفساق والعصاة، محبة الفساق والعصاة لفسقهم وما ينشأ عن ذلك، ومحبة الكفار للدنيا. محبة الفساق والعصاة يعني من المسلمين لفسقهم وما ينشأ عن ذلك، ومحبة الكفار للدنيا، وسيأتي بيان هذا إن شاء الله عز وجل. وأما البراء، فالبراء في لغة العرب أيها الإخوة التنزه والتباعد من الشيء، التنزه والتباعد من الشيء. وأصل البراءة التخلص مما يكره، التخلص مما يكره. والبراء في الشرع عند علمائنا هو بغض ما يبغضه الله عز وجل ومعاداته. البراء بغض ما يبغضه الله عز وجل ومعاداته. هذا هو معنى الولاء والبراء. وكما قدمنا وينبغي أن نفهم أن أصل الولاء المحبة، وأن أحكام الولاء تدور على المحبة كما سيأتي إن شاء الله عز وجل. ومن المسائل المتأصلة عند السلف وعند أهل السنة والجماعة أن الولاء والبراء ينقسم إلى قسمين. القسم الأول الولاء والبراء مع غير أهل الملة، يعني مع غير المسلمين، مع الكفار
من يهود ونصارى ومجوس وغير ذلك. والولاء مع غير أهل الملة حرام مطلقا. الولاء مع غير أهل الملة حرام مطلقا. محبة الكفار ونصرتهم وتأييدهم حرام على المسلم، والبراء منهم واجب مطلقا. ولا يجوز للمسلم أن يوالي غير المسلم، ولا يجتمع في الكفار ولاء وبراء، وإنما هو براء خالص. فقد نهى الله عز وجل عباده المؤمنين عن موالاة الكافرين. نهى الله عز وجل المؤمنين عن موالاة الكفار ولاء محبة وإخاء ونصرة، حتى لو أقررناهم في بلادنا على الجزية فإنا منهيون عن محبتهم ومناصرتهم. فلا يجوز لمسلم يشهد أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله أن يوالي الكفار. يقول الله عز وجل مخاطبا المؤمنين: يا أيها الذين آمنوا، يا أيها الذين آمنوا. وهذا يدل على أن ما في الآية شيء عظيم. يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا بطانة من دونكم لا يألونكم خبالا ودوا ما عنتم قد بدت البغضاء من أفواههم وما تخفي صدورهم أكبر قد بينا لكم الآيات إن كنتم تعقلون. في هذه الآية العظيمة أيها الإخوة، نهى الله عز وجل المؤمنين عن اتخاذ الكافرين أولياء وأصدقاء من غير نظر إلى ما هم عليه من الخبث. فلا يجوز لمسلم أن يتخذ من الكفار خليلا وصفيا. وعرفنا ربنا سبحانه وتعالى ما عليه الكفار من الغش والخيانة للمسلمين، فحذرهم بذلك منهم. وقد قال ابن عباس رضي الله عنهما: كان رجال من المسلمين يواصلون رجالا من اليهود. كان رجال من المسلمين يواصلون رجالا من اليهود لما كان بينهم من الجوار والحلف، فأنزل الله عز وجل فيهم ينهاهم عن مباطنتهم تخوف الفتنة عليهم منهم. قول الله عز وجل: يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا اليهود والنصارى أولياء، نهي للمؤمنين عن اتخاذ اليهود والنصارى أولياء. يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا اليهود والنصارى أولياء بعضهم أولياء بعض ومن يتولهم منكم فإنه منهم إن الله لا يهدي القوم الظالمين. ونفر الله عز وجل المؤمنين من موالاة الكفار بأن بين لهم أن موالاة الكفار من شأن المنافقين الذين هم في الدرك الأسفل من النار. فقال سبحانه: بشر المنافقين بأن لهم عذابا أليما الذين يتخذون الكافرين أولياء من دون المؤمنين أيبتغون عندهم العزة فإن العزة لله جميعا. الله عز وجل يقول لنبيه صلى الله عليه وسلم: بشر المنافقين الذين يتخذون أهل الكفر والإلحاد أنصارا وأخلاء من غير المؤمنين، بشرهم بالعذاب الأليم. أيطلبون عندهم العزة والمنعة والقوة فإنهم لا قوة عندهم ولا عزة عندهم ولا منعة عندهم، وإنما العزة لله سبحانه وتعالى، يعز من يشاء ويذل من يشاء. وموالاة الكفار يا إخوة ليست
درجة واحدة، بل تتنوع، فقد تكون كفرا وقد تكون فسقا وقد تكون دون ذلك، فهي تتنوع بحسب المحبة. فالحكم على الولاء يتنوع بحسب المحبة، وأرجو أن تضبطوا هذا. فإن كان حب الكافر لكفره، أي من أجل ما هو عليه، فذلك كفر، لأن محبة الكافر لدينه منافية لشرط الإيمان، منافية للإيمان، وشرط الإيمان بغض الكافرين، كما قال الله عز وجل: لا تجد قوما يؤمنون بالله واليوم الآخر يوادون من حاد الله ورسوله. وإن كان حب الكافر لفسقه أو لمعصية يقترفها، كمن يحب الكافر لكونه مطربا أو ممثلا، أو كان لمصالح دنيوية كتجارة أو نحوها، مع بغضه لدينه. يعني انتبهوا، البغض لدينه موجود، لكنه يحب الكافر لكونه مثلا صاحب معصية يحبها هو، أو لوجود مصلحة يعني دنيوية، فذلك ذنب ينقص الإيمان ولا ينقض الإيمان، ينقص الإيمان ولا ينقض الإيمان. يقول شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله: وقد تحصل للرجل موادتهم لرحم أو حاجة فتكون ذنبا ينقص إيمانه ولا يكون به كافرا. قال: كما حصل من حاطب رضي الله عنه، وكما حصل لسعد بن عبادة لما انتصر لابن أبي في قصة الإفك، فقال لسعد بن معاذ: كذبت والله لا تقتله ولا تقدر على قتله. انتهى كلام شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله. فهذا لا شك أنه ذنب، ولكنه ليس كفرا. وإن كان حب الكافر جبليا، أي فطريا يوجد في نفس الإنسان لقرابة أو نحوها، لكن لا يترتب عليه مخالفة الشرع، مع وجود البغض للكفر، فهذا لا يتعلق به مدح ولا ذم. إن كان حب المسلم للكافر جبليا فطريا يوجد في قلب الإنسان من أجل القرابة أو الإحسان، مع أنه لا يترتب على ذلك مخالفة الشرع، ويوجد البغض للكافر لدينه، فهذا لا يتعلق به مدح ولا ذم، لا يمدح به الإنسان ولا يذم به الإنسان، ولا يقال إنه معصية. كحب الأب لابنه، كما جاء عن نوح عليه السلام في قوله: إن ابني من أهلي، لما رأى ابنه يصارع الماء ويكاد يغرق قال: إن ابني من أهلي، ولا يكون ذلك إلا من عاطفة. وكما في حب الابن لأبيه، كما في قصة إبراهيم عليه السلام. وكحب الابن لأمه، كما وقع لنبينا صلى الله عليه وسلم، فإنه استأذن ربه أن يستغفر لأمه فلم يأذن له، فاستأذن ربه أن يزورها فأذن له،
فزارها صلى الله عليه وسلم فدمعت عيناه رحمة بها من النار. فالنبي صلى الله عليه وسلم استأذن ربه أن يستغفر لأمه، والمعلوم أن أمه ماتت كافرة، فلم يأذن له ربه، فاستأذن ربه أن يزور قبرها فأذن له فزار قبرها، فلما وقف على قبرها ماذا حصل؟ دمعت عيناه صلى الله عليه وسلم رحمة لها من النار. وهذا لا يكون إلا من عاطفة، وكحب الإنسان قريبه لا سيما مع إحسانه، كما قال الله عز وجل لنبيه صلى الله عليه وسلم: إنك لا تهدي من أحببت. وهذا في شأن عمه أبي طالب، فقال له الله عز وجل: إنك لا تهدي من أحببت. فكان النبي صلى الله عليه وسلم يحب عمه الحب الفطري الجبلي. وهذا الحب أيها الإخوة يقع في، وكذلك أيضا حب الرجل لزوجته الكتابية. الله عز وجل أذن للمسلم أن ينكح كتابية، والمعلوم أن الكتابية من الكفار، وقد أثبت الله عز وجل كفرهم في كتابه، لكن أذن الله عز وجل للمسلم أن ينكح كتابية. والمعلوم أن الرجل إذا نكح امرأة يحبها حبا فطريا جبليا، فإذن الله عز وجل في نكاح الكتابية دليل على أن الحب الفطري الجبلي لا يمدح به الإنسان ولا يذم، فلا يلام عليه ولا يمدح به، لأن هذا الحب أيها الإخوة لا يكسبه الإنسان، يقع في القلب من غير كسب. والله عز وجل يقول: لا يكلف الله نفسا إلا وسعها، لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. وهذا الحب ليس من كسب الإنسان. لكن لاحظوا الأمرين المذكورين: الأمر الأول أن لا يترتب عليه مخالفة الشرع، أن لا يترتب عليه أمر يخالف الشرع، فإن ترتب عليه أمر يخالف الشرع أصبح مذموما. والأمر الثاني أن يوجد بغضهم لدينهم، فهو وإن كان يحبهم الحب الفطري الذي يقع في القلب من غير اختيار، إلا أنه يبغضهم البغض الشرعي الذي هو بغضهم من أجل دينهم. ويتفرع على ذلك مسألة يلبس بها كثير من أهل الأهواء على المسلمين، وهي مسألة نصرة الكافر على المسلم وإعانة الكافر على المسلم. كذلك فيها التفصيل المترتب على المحبة، فإن كانت نصرة الكافر على المسلم وإعانة الكافر على المسلم لدينه من أجل دينه فهذا كفر. أن ينصر المسلم كافرا على مسلم لدين الكافر فهذا كفر، وهذا واضح بين. وإن كانت نصرة الكافر على المسلم لمصلحة دنيوية، لمال أو نحوه، لا لدينه، فهذا ذنب ومعصية وليس كفرا. ودليل ذلك
ما وقع من حاطب رضي الله عنه عندما كتب إلى أهل مكة سرا يخبرهم بعزم النبي صلى الله عليه وسلم على غزوهم، وفي هذا إعانة لهم، يخبرهم أن النبي صلى الله عليه وسلم عازم على غزوهم. وكان النبي صلى الله عليه وسلم إذا أراد غزوا يوري حتى يفجأ العدو. فحاطب رضي الله عنه كتب رسالة إلى قريش يخبرهم أن النبي صلى الله عليه وسلم عازم على غزوهم، ولا شك أن في هذا إعانة لهم، حيث يستعدون لمقدم النبي صلى الله عليه وسلم. فأوحى الله إلى نبيه صلى الله عليه وسلم بما حصل، فأرسل صلى الله عليه وسلم من يأتي بالكتاب من المرأة التي حملته إلى أهل مكة، فجيء به إلى النبي صلى الله عليه وسلم، فنادى حاطبا رضي الله عنه، فلما جاء قال له النبي صلى الله عليه وسلم: ما هذا؟ ما هذا؟ انتبهوا، النبي صلى الله عليه وسلم ما قال هذا معين للكفار على رسول الله صلى الله عليه وسلم، هذا كافر اقتلوه. أولا قال له ما هذا، والسؤال يدل على التفصيل، لأنه لو لم يكن هنالك تفصيل لما كان هناك حاجة للسؤال. كان النبي صلى الله عليه وسلم يقول له ما هذا، فحاطب رضي الله عنه قال: لا تعجل علي يا رسول الله، لا تعجل علي يا رسول الله. فهو يبدي عذره: إني كنت امرأ ملصقا في قريش، كان حليفا وليس من قريش، إني كنت امرأ ملصقا في قريش، وكان من معك من المهاجرين لهم قرابات يحمون أهليهم، فأحببت إذ فاتني ذلك من النسب أن أتخذ عندهم يدا يحمون بها قرابتي. قال: أنا رجل حليف، ليس لي قرابة في قريش تحمي أهلي هناك، والذين معك من المهاجرين كلهم لهم قرابات يحمون أهليهم، فلما فاتني النسب أردت أن أتخذ عندهم يدا يحمون بها قرابتي. ثم ماذا قال رضي الله عنه؟ ولم أفعله كفرا ولا ارتدادا عن ديني ولا رضا بالكفر بعد الإسلام. انظروا هذه الجمل، هذه الجمل يا إخوة تدل على أن الصحابة كانوا يعلمون أن الإعانة والنصرة للكفار إنما تكون كفرا إذا كانت على وجه النصرة لدينهم. فهو يعتذر رضي الله عنه للنبي صلى الله عليه وسلم بقوله: ولم أفعله كفرا ولا ارتدادا عن ديني ولا رضا بالكفر بعد الإسلام. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: صدقه النبي صلى الله عليه وسلم. فقال عمر: يا نبي الله دعني أضرب عنق هذا المنافق. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: إنه قد شهد بدرا، وما يدريك لعل الله اطلع على أهل بدر فقال: اعملوا ما شئتم فقد غفرت لكم. والحديث في الصحيحين. هنا يا إخوة حاطب رضي الله عنه أعان قريشا بإخبارهم، ومع ذلك فالنبي صلى الله عليه وسلم لم يكفره، وإنما لامه وسأله، فاعتذر بأنه لم يفعل ذلك رضا بالكفر بعد الإسلام، فصدقه النبي صلى الله عليه وسلم. فطلب عمر رضي الله عنه أن يضرب عنقه. ماذا قال النبي صلى الله عليه وسلم؟ قال: إنه شهد بدرا، وما يدريك
لعل الله اطلع على أهل بدر فقال اعملوا ما شئتم فقد غفرت لكم. هذه الجملة يا إخوة فيها دليل من جهتين. فيها دليل على أن هذا الفعل ذنب، لأنه لو لم يكن ذنبا ما احتاج إلى المغفرة. والنبي صلى الله عليه وسلم قال لعل الله اطلع على أهل بدر فقال اعملوا ما شئتم فقد غفرت لكم. إذن هذا الفعل كان ذنبا، ويدل من جهة أخرى على أنه ليس كفرا، لأنه لو كان كفرا لما غفره الله عز وجل بشهود بدر ولا غيره، لأن الله لا يغفر أن يشرك به. لو كان كفرا لما كان شهود بدر سببا للمغفرة، لأن الكفر يا إخوة لا يغفره الله عز وجل إلا بالتوبة منه، ومن مات وهو عليه لا يغفر الله عز وجل له ذنبه. فدل ذلك على أنه ليس كفرا، وإنما هو ذنب تحت المشيئة. وقد قال الله لعل الله اطلع على أهل بدر فقال اعملوا ما شئتم فقد غفرت لكم. إذن إعانة الكفار على المسلمين لدنيا ذنب ومعصية، لكنها ليست كفرا، وهذا ظاهر من الحديث. فإن قال قائل إن حاطبا رضي الله عنه لم يشهد، إن حاطبا رضي الله عنه شهد بدرا، وهذه مزية له لا توجد في غيره، فالمسلم اليوم مثلا لم يشهد بدرا، فإذا فعل فإن لا نقول فيه هذا الحكم، نقول هذا غلط، لأن شهود بدر ليس مزية يغفر بها الشرك ويغفر بها الكفر، وهذا أمر باق إلى يوم القيامة. إذن أعود وأقول إن كانت نصرة الكافر على المسلم لمصلحة دنيوية لدنيا فهذا ذنب وليس كفرا، وإن كانت نصرة الكافر على المسلم لمنع المسلم من الظلم بالأخذ على يده، أو كانت لمنع الفساد في الأرض، يعني يعان الكافر على المسلم لمنع المسلم من الظلم، فهذا ليس حراما بل مطلوب شرعا، لأن في ذلك نصرة للمسلم، كما قال النبي صلى الله عليه وسلم انصر أخاك ظالما أو مظلوما، انصر أخاك ظالما أو مظلوما، فكونه يؤخذ على يد المسلم حتى لا يظلم الكافر هذه نصرة للمسلم. ولأن في منع الفساد تحقيقا للمقصود الشرعي إذا تعينت إعانة الكافر طريقا لذلك، يعني رجل مفسد في الأرض كما يفعل بعض المخربين اليوم، يخرب في كل مكان، ما من فتنة في ديار المسلمين إلا وله فيها يد، فيتعاون الناس في أقطار الأرض لمنع فساده، هذا مطلوب شرعا، وهو من الأمور المطلوبة من ولاة الأمور، فهذا ليس كفرا وليس يعني حراما. إذن هذه هي أحوال النصرة. القسم الثاني يا إخوة من الولاء والبراء هو الولاء والبراء بين المسلمين، الولاء والبراء بين المسلمين، وقد جعل الله عز وجل الولاية بين المسلمين في قوله سبحانه
إنما وليكم الله ورسوله والذين آمنوا الذين يقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة وهم راكعون ومن يتولى الله ورسوله والذين آمنوا فإن حزب الله هم الغالبون. المؤمنون تتقارب قلوبهم وإن تباعدت أبدانهم، وإن تباعدت أقطارهم، وإن نأت ديارهم، وإن تباعدت أزمنتهم، فالمؤمن له الولاء. لكن المؤمنين على درجات. من المؤمنين من له الولاء المطلق والمحبة الخالصة التي لا بغض فيها. من المؤمنين من يحب حبا خالصا لا بغض فيه، وهذا للخلص من المؤمنين، وعلى رأسهم الأنبياء عليهم السلام، وعلى رأس الأنبياء نبينا محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم، ومنهم الصحابة رضوان الله عليهم، ومنهم التابعون، ومنهم أئمة السنة، فهؤلاء يحبون محبة خالصة لا بغض فيها. ومن المؤمنين من يحب من وجه ويبغض من وجه آخر، فيجتمع فيه الولاء والبراء، تجتمع فيه المحبة والبغض، وقد يكون أحدهما أغلب من الآخر، يتفاوت. بعض الناس حبه أعظم من بغضه، وبعض الناس بغضه أعظم وأكبر من حبه. والأعمال الظاهرة تكون تبعا للأغلب وتبعا للمصلحة. من المؤمنين من المسلمين من يكون له حب وبغض في القلب، وقد يغلب أحدهما الآخر، فيكون حب فلان في قلبك أكبر من بغضه، ويكون بغض فلان في قلبك أكبر من حبه. طيب، معاملته في الظاهر كيف تكون؟ قالوا العلماء ينظر فيها إلى أمرين. الأمر الأول إلى الأغلب، هل الأغلب البغض أو الأغلب الحب؟ الأمر الثاني المصلحة، ينظر في ذلك إلى المصلحة الشرعية، هل تظهر له المحبة والمودة أو تظهر له الجفاء؟ أول أمر ينظر إلى الأغلب في القلب طبعا، والأغلب مبني على المقتضى الذي يقتضيه. والأمر الثاني ينظر إلى المصلحة، والعلماء يقولون المصلحة هنا ليست مصلحة متعلقة بجهة واحدة، بل لها جهات، وهذا ما ينبغي فقهه، لأن بعض طلاب العلم يقصر نظره على جهة واحدة فيقع الخطأ. المصلحة تتعلق بالدين، مصلحة الدين، وتتعلق بالمعامل، وتتعلق بالمعامل، وتتعلق بالمسلمين. 4 جهات: مصلحة الدين، ومصلحة المعامل، ومصلحة المعامل، ومصلحة المسلمين. مصلحة الدين ينظر ما هو الأصلح للدين، أن يعامل بحب ومودة أو أن يعامل بجفاء، وبحسب مقتضيات المصلحة يعمل. مصلحة المعامل
ينظر لمصلحة هذا المعامل. إن كانت مخالطته وموادته الظاهرة لهذا الرجل ستؤثر فيه من بدعته من فسقه، فإنه لا يواده ولا يظهر له الموادة والمواصلة. وإن كانت موادته ومواصلته ومعاملته معاملة المودة في الظاهر لا تؤثر فيه شيئا من فسق ذاك ومن بدعته، فهذا يعني يواصل، لكن بالنظر إلى المصالح الأخرى أيضا. وأما مصلحة المعامل فينظر إن كان إظهار المودة له أصلح لقلبه، فإذا أظهرت له المودة استحى منك وترك البدعة أو ترك المحرم فإنه يواصل مع النظر للمصالح الأخرى. وإن كان إظهار العداوة والبغض له والجفاء أصلح له، وإذا رأى أنك يعني تبغضه وتظهر له الجفاء بسبب ما هو عليه يترك هذا الأمر، فإنك تظهر له الجفاء. وأما مصلحة المسلمين فينظر فيها إلى عموم المسلمين. إن كان إظهارك المودة له سيغر المسلمين به ويجعل المسلمين يقبلون على ما هو عليه من شر من بدعة أو فسق أو نحو ذلك، فإنك لا تظهر له الموادة وتظهر الجفاء والبغض. وإن كانت مصلحة المسلمين أن تظهر موادته ونحوه وأنت آمن من وقوع المسلمين بشره بسبب هذه الموادة فإنك تظهر موادته. إذن يا إخوة النظر في 4 أمور في الناحية الثانية وليس في أمر واحد. بعض الناس اليوم يتكلم عن المصلحة نعم، ولكن يتكلم عن المصلحة في جانب واحد وهو جانب المعامل، وهذا قصور. المصلحة عند أهل العلم لها 4 جوانب في هذا الباب: مصلحة الدين والسنة، مصلحة المعامل نفسه، ومصلحة المعامل، ومصلحة المسلمين. إذن لو قال لنا قائل إن من المسلمين من يبغض من وجه ويحب من وجه، قلنا نعم. قال كيف نعمل في الظاهر؟ فإننا نقول إن العمل في الظاهر يكون بهذين الميزانين: الأغلب في القلب، والنظر إلى المصلحة من الجهات التي أشرنا إليها. إذن أيها الإخوة، إن من يحب من وجه ويبغض من وجه من يكون فيه مخالفة للشرع مع إسلامه من بدعة أو فسق أو نحو ذلك، فيحب بمقدار ما فيه من خير ويبغض بمقدار ما فيه من شر وفسوق. ولا يجوز لمؤمن أن يبغض مسلما في قلبه بغضا خالصا ما دام أنه مسلم، ولا يجوز للمسلم أن يحب الفاسق في قلبه حبا خالصا، بل لا بد من اجتماع الأمرين. يقول شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله عز وجل مبينا قاعدة جليلة عظيمة في ذلك، قال: المؤمن عليه أن يعادي في الله. انتبهوا يا إخوة، المؤمن عليه أن يعادي في الله ويوالي في الله. فليس الولاء والمعاداة من أجل عصبية، من أجل عصبية أرضية،
فيوالي أهل جنسيته مثلا، وليس لعصبية قبلية، وليس لعصبية حزبية، ولا لغير ذلك، وإنما الولاء لله وفي الله. يقول المؤمن عليه أن يعادي في الله ويوالي في الله. وليعلم أن المؤمن تجب موالاته وإن ظلمك واعتدى عليك. المؤمن تجب موالاته وإن ظلمك واعتدى عليك. والكافر تجب معاداته وإن أعطاك وأحسن إليك، فإن الله سبحانه وتعالى بعث الرسل وأنزل الكتب ليكون الدين كله لله، فيكون الحب لأوليائه والبغض لأعدائه، إلى أن قال رحمه الله عز وجل: وإذا اجتمع في الرجل الواحد خير وشر وفجور وطاعة ومعصية خير وشر وفجور وطاعة ومعصية وسنة وبدعة مخلط، استحق من الموالاة والثواب بقدر ما فيه من الخير، واستحق من المعاداة والعقاب بحسب ما فيه من الشر، فيجتمع في الشخص الواحد موجبات الإكرام والإهانة، فيجتمع له من هذا وهذا. قال: هذا هو الأصل الذي اتفق عليه أهل السنة. هذا هو الأصل الذي اتفق عليه أهل السنة. ثم وضع قاعدة عظيمة فقال: من كان مؤمنا وجبت موالاته من أي صنف كان، ومن كان كافرا وجبت معاداته من أي صنف كان، ومن كان فيه إيمان وفيه فجور أعطي من الموالاة بحسب إيمانه ومن البغض بحسب فجوره. إذن أخذنا من المؤمنين صنفين: صنف يحب حبا خالصا لا بغض معه، وصنف يحب من وجه ويبغض من وجه. بقي معنا صنف ثالث، وهو الصنف الذي يبغض فعله ولا يبغض هو. يبغض فعله إذا فعل ما يخالف الشرع أو ما لا يقر عليه، لكن لا يبغض هو لوجود مانع من بغضه، كأن يكون مجتهدا اتقى الله ما استطاع فأخطأ، لا يقر على خطئه ويتبرأ من فعله، لكن لا يتبرأ منه. ومن ذلك ما جاء في قصة خالد رضي الله عنه في حديث ابن عمر رضي الله عنهما قال: بعث النبي صلى الله عليه وسلم خالد بن الوليد إلى بني جذيمة، فلم يحسنوا أن يقولوا أسلمنا، فقالوا صبأنا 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 صبأنا. ومعنى صبأنا في لسان خالد رضي الله عنه كفرنا، وهم أرادوا أن يقولوا أسلمنا فلم يحسنوا ذلك، قالوا صبأنا صبأنا. قال ابن عمر رضي الله عنهما: فجعل خالد يقتل ويأسر، ودفع إلى كل رجل منا أسيره، إلى أن قال رضي الله عنه. طبعا ابن عمر رضي الله عنه لم يقتل أسيره، ومنع من معه من قتل أسراهم، إلى أن رجعوا إلى النبي صلى الله عليه وسلم. قال ابن عمر رضي الله عنهما: فذكرنا ذلك للنبي صلى الله عليه وسلم فقال:
اللهم إني أبرأ إليك مما صنع خالد بن الوليد مرتين. ذكر البخاري هذا الحديث تحت باب إذا قضى الحاكم بجور أو خلاف أهل العلم فهو رد. قال الحافظ الذهبي عندما ذكر القصة في سير أعلام النبلاء، قال معلقا على هذا: